اشكركم شكرا جزيلا على كل من ساهم وكل من وصلني ل 110,000 متابع على الفيس. برضو ده مش من مجهودي يعني ولا مجهودي لوحدي، ده مجهودكم كلكم معايا ومجهود اخواتي وحبايبي واصحابي اللي متابعين على الصفحه. كل ده بنسب انا بهديكم الانجاز او اللي احنا عملناه دوت، ده بفضل ربنا سبحانه وتعالى ثم فضلكم انتوا. تمام. ونرجع بقى للفيديو بتاعنا تاني بقى عشان نقول لك هتعمل ايه. خليك معايا وركز. انت عندك الصبحيه المكنه بتاعتك الكربيراتير بتاعك، ركز معاه شويه بس. اعمل لايك الاول، حط صبعك على اللايك واعمل مشاركه للفيديو. اول حاجه الصبحيه قبل ما تدور هتفتح الباب بتاع مكانتك انت خالص الاول. تمام. وهتبص على الكربيراتير بتاعك من هنا كده. تمام. قبل ما تعمل حاجه خالص وقبل ما تحط المفتاح في المكنه هتيجي على المسمار اللي تحت بتاع الفايز بتاع الكربيراتير ده. تمام. وهتعمل فيه حاجه صغيره خالص. طبعا هتجيب مفك عاده. تمام زي كده. وهتحل المسمار ده اهو. تمام. هتحل المسمار دوت خالص زي ما انا هوريك دلوقتي كده بالظبط. هتحل المسمار ده خالص ده اهو بتاع الفايز ده اهو. تمام. وهتسيب خرطوم البنزين واصل زي ما هو وتسيبه يصفي شويه بنزين الاول على الارض. تمام. هيفضي البنزين اللي في الكوبايه من هنا. وبعد كده هتربط المسمار بتاعك تاني. تمام. وتصبر دقيقتين 2 وتدور مكانتك هتدور معاك من لطه مارش واحده. واحد بقى يجي في الفيديو دلوقتي يقول لي ايه هو انا يا عم يسرا هشيل مفك معايا وهنزل احله والمسمار قافش والكلام ده كله. هقول لك بقى ركز معايا، عملت لك حاجه حلوه خالص. مش هتحتاج تشيل مفك ولا تحتاج تعمل اي حاجه خالص. كل حاجه تعملها بايدك زي ان انت المسمار ده اهو ماشي هتاخده هتطلع بيه على اي سمكره عندك. قرب شويه وهتجيب ورده. المسمار اهو ده القديم ده بتاع الكربيراتير. هتجيب ورده 10 او ورده 12 وهتلحمها في المسمار زي ما انا عاملها كده بالظبط. تمام. وهتربط بيها كده اهو لكنها محبس بتربط بيه. ماشي اهو يا باشا. ربطت خلصت هتبقى زي ما انت شايف كده بالظبط اهو. ماشي. تمام. هتنزل الصبح كل اللي هتعمله هتفتح الباب وهتنزل الصبح هتروح ماسك بايدك اهي مش محتاجه خالص اهي بايدك اهو حل. هتروح مصفيه بنزين من تحت. تمام. وبعد كده تروح رابط اهو ماشي. وخلاص على كده هتلاقي الدنيا بدات تشتغل معاك تحت وزي الفل وتمام 100 100. خلاص كده يبقى قله الدواره الصبحيه لو عايز مكانتك تدور من لطه مارش واحده هتعمل اللي انا قلت لك عليه ده بالظبط. طب عشان ما تشيلش المفك وما تبهدلش نفسك